Coucou بناتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا bien كالعاده. Bon، قبل ما نبدا في الموضوع خلاص، جيت نقول لكم ميرسي البنات، ميرسي، ربي يخليكم، ميرسي على les commentaires هذوك الشابين، ميرسي كي حطيتوني هكا اختكم وتحكيوا لي. ما انا والله حطاتكم كيما خواتاتي، ماشي غير متابعات وصاي، حطاتكم خواتاتي صح، تقول تاع الصح. سمعتوا؟ اللي ما عندهاش اختها انا نوقف معاها، اللي ما عندهاش امها انا امها. ما على باليش، انا نحط لكم الانستغرام، نحط لكم فيسبوك. اللي حاسه روحها مش مليحه، اللي بغات ننصحها فيك شعفسه، اللي بغات تجي تشيخ معايا، اللي بغات تولي صاحبتي، اللي المهم اي حاجة مرحبا بكم كامل. اني هنا نسمعكم، نحللكم مشاكلكم، نفهمكم، نوقف معاكم في اي حاجه. والله البنات ندخلوا في الموضوع. شوفوا، جيت نهضر على الاكتئاب. لاحظت بزاف بنات كيقولوا لي يا انا مريضه بالاكتئاب ومنيش مليحة ونظل نبكي، خويتي عايشك ديري لي هكا فيديو فهميني كيف نخرج من الحالة هذه، ما قدرتش، عييت. شوفوا، الاكتئاب او ماشي كيما الحزن هكا كي تكوني كي زعما كي تغضبي ولا كي الحزن شغل اللي يجي مدة شوية برك، واحد 10 دقائق، 20 دقيقة، 2 سوايع منا بصح يروح، تولي لحالتك طبيعية. بصح الاكتئاب تلقيه 2 سمانات، 3 سمانات، 4 سمانات، حتى شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، وانتي في نفس الحالة، وانتي في نفس ديما هكا غالقه على روحك الباب، ديما ما تهضري مع حتى واحد، الشغف هذاك في حياتك راح، تولي الحوايج هذوك اللي كنت ديريهم وتفرحي بهم وقتها تولي ما تقدريش ديريهم، تولي même تروحي تدوري ما تقدريش تروحي تدوري، تولي même تاكلي ما تقدريش تاكلي، تولي صايك شغل تحسي بلي الدنيا حبست. ما كانش انسان ما فاتش المرحلة هذه، كامل فتنا. même انا فت، même انا ثاني كنت واحد الوقت هكا ما ناكلش ومغلقه على روحي الباب وما نهدرش ونبكي و حالتي حاله. كون كنتو طلوا عليا في الوقت هذاك اي ما تامنوش، ما كنتش مليحة خلاص. ومن بعد بشوي بشوي خلاص انا ثاني سييت نخرج، سييت كيفاه نعدي على الحالة هذيك، خاطر صح صح تقدري تهبلي normal. انا والله قريب هبلت، يعني ما نكونش طول مليحه، même يهدر عليا معايا واحد على اسفه الاسباب تلقيني نطير، نتحط، نبكي منا، فهمتي؟ يقولوا هذه مهبوله وصاي. ومن بعد بشوي بشوي قنعت روحي باللي الحياة اي ما تحبس عند حتى واحد، الحياة هكا كل واحد، وما نقدرش أنا زعما صاي نلصق حياتي في انسان. انسان راحة، انا ثاني نروح، انا ثاني نهبل، انا ثاني نهمل روحي، انا ثاني نهمل صحتي، انا ثاني ما نكونش مليحة. علاه هلاك؟ علاه؟ من الافكار هذو. شتي الافكار هذو نحيهم، الافكار هذو نحيهم. شوفي واش تقولي، يقولي نعيش حياتي، اللي راح برضايته خلاص حكايته. زعما كان مثلا خلاك صاحبك وانت صاحبك هذا تحبيه وتموتي عليه وتعشقي فيه، بصح صدقوني تامنوا بربي غير كون تحطوها في راسكم باللي تفوتيه وتنسايه وتروحي مع واحد اخر وتبدلي حياتك، وحياتكم بلي بدليها. شتي مثلا فيسبوك، بدلي فيسبوك تاعك من الحزن كلبيه غير حوايج ملاح. انتي هكا في روحك نوضي دوشي، شيشوري شعرك، ماكي الله الله، حطي غنايه تاع شاويه ولا غنايه تاع سطايفي ولا ما على باليش انا، الاغنية اللي تعجبك، ماشي تاع حزن، باينة الحزن ما كان لا. هكا ونوضي شطحي، ديري l'ambiance في الدار، ولي كولي، ولي تهلاي في روحك. ولي كي تجيك الفكرة هذه قولي نحزحي، انا نغبن روحي على جال واحد ما يستاهلش، نغبن روحي على جال واحد ما يسواش، نغبن في واش دار لي برك، واش زاد فيا ولا واش نقص دار لي؟ والو، ما ربحت من عنده والو، نزيد نبكي عليه ونزيد نكتئب عليه ونزيد تروح صحتي عليه. 5 شهور ولا 6 شهور هذوك اللي راني قاعدتهم في الدار ومكتئبه ومنا، كون درت فيهم حاجة كون راهي صلحت لي وصدقت لي، وكون راني ما على باليش انا واش نهي في بلاصة واحدة اخرى. عندي قرايه نقراها، وخاصة اللي يقراو، اي اللي يقراو ما كان لا دوروا بالصحاب، ما كان لا. شتي اللي تقراي، حكمي قرايتك و c'est bon، نجحي وليك شي حاجه، والصحاب هذوك والاكتئاب ومنا ما تدخليش طول توالي، فهمتي؟ ما تدخليش توالي، ما نحتاجش طول وحده تقرا تجي تدخل توالي، نحتاج غير هذوك اللي صاي اللي كملوا قرايتهم، اللي مساكن مغبونات قاعدين في الدار وما صلحت لهمش مع القراية ولا عاود ولا كيما انا عادي. بصح وحده تقرا وتجي تسمع الاكتئاب، يا بنتي. والحب يا بنتي روحي تقراي يا بنتي ما شوفي ما تلقايش. انا على بالك غير القراية برك اللي شغل تكويت منها. انا كي تحطيني في موضوع تاع قرايه تلقاني دم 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 يغلي، سمعتوا. والباقي هكا اللي تقدر مثلا اللي تقدر تخرج ولا روحي دوري هكا، روحي لكش restaurant تغداي، روحي دوري كحلي شوية، دوري شوية، زيدي التجربة هذه تاع حب كانت فاشلة، هي نزيد نعاود تجربه واحدة اخرى وراها المشكل. بالك التجربة الاخرى تكون ناجحة، ما تدري. ماشي ربي ما جابش غير واحد برك في الدنيا هذه تحبس عنده حياتي، بالعكس اقسم بالله. شتي كي مثلا كي يخليك واحد كيفاه تنسايه؟ اي طريقه اللي مجربه وتاع صح صاحبات تمشي مع واحد اخر، ما تقدريش تنساي هكا. كي واحدة مثلا jamais مشات غير مع واحد برك يا اخي، كي تمشي معاه تلقاه مثلا حنين هكا يحبها ومنا، ومن بعد فجاة يروح كي يضمن هو باللي تحبه bien sûr يروح ويخليها، تلقاها مش مليحة خلاص، تلقاها صاي كلي الدنيا حبست، كلي الناس كل ما يحبوهاش، كلي خلاص كلي راح تهبل، ما على باليش انا، فهمتوا. وهي بالعكس هي لا هي normal. حنا البنات normalement ما نبكيوش طول عليهم، normal القلب هذا اللي راح يبكيني والله، اللي راح يجيب لي الاكتئاب، واللي راح يجيب لي نهم نفسي، واللي راح يخليني مانيش مليحة، واللي راح يخليني ما على باليش انا منعزله عن الناس ووحدي ومنا. شوفي نعطيك ثاني زوج حوايج ملاح، كي ما تسكريش على روحك الباب، اخرجي هكا برا دوري، والله اخرجي قابلي الشمس هكا، قعدي توال الشمس، الهواء والشمس هذو حوايج يعاونونا بزاف باه نخرجوا من الحالة هذيك، فهمتوا. مهم ما تجيش في chambre وتسكري على روحك الباب، وكي ما تلقايش من تحكي والله هكا ما عندكش amis ولا روحي توالي. وكيما زعما هكا نكون انا بالك ما تقدريش تجي توالي ولا ما على باليش انا واش راه في مخك، روحي عند انسانه عزيزه، اختك هكا، امك، ما على باليش انا، حضنيها، كوني معاها، شيخي، احكي همك، احكي فرغي قلبك، ما تقعديش ساكته، خاطرش كي تقعدي ساكته راح تزيد عليك الحالة هذيك. جربتها انا كي نكون ساكته ومنا تلقيني راح نموت، راح نهبل من الداخل، قلبي نحسو يبكي. بصح كي نكون نحكي ولا كي نكون شايخ والله معليش، ليش تحكمي واحد من الفيسبوك ما تعرفيه ما يعرفك، ارواحي احكي له normal، احكي له، مهم فرغي، مهم الطاقة هذيك اللي في قلبك فرغيها. شوفي بغيتي تندبي، بغيتي تبكي قبل دوكا راكم تسمعوني، هذوك اللي مكتئبات دوكا اللي راكم تسمعوني، بغيتي تندبي الندبي يا اختي، ندبي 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 ندبي، ابكي بكي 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 حتى خلاص صاي تتفشي. كي تكملي البكا نوضي تدوشي وشي شعرك وحلفي باللي لا عاد تزيدي تبكي، ولا عاد تزيدي تبكي على جال واحد، ولا عاد تزيدي تبكي على جال اي حاجة، وحلفي باللي jamais تزيدي تبكي، وحلفي باللي تكوني اسعد انسانه، وحلفي باللي ما تولات حتى حاجة تهمك، وحلفي باللي من اليوم ما تزيدي تسمعي بحتى واحد، ومن اليوم ما تزيدي تدخلي حتى واحد في راسك، وما تسمعي بحتى حكاية حتى واحد، وما تحبي حتى واحد، وما تتعلقي في حتى واحد. مهم شتي هذوك هكا قولي هكذا، قولي بعد بلي ما نزيد نهضر، ما نزيد نسمع، ما نزيد نحب، ما نزيد نعشق، ما والو. من اليوم نكون انا فرحانة، انا نتمهبل، ندور، نعيش حياتي، نتمسخر مع البنات، مع les amis تاوعي. مهم الحب ما كانش الا اذا لقيت الراجل اللي يستاهلني، الراجل المناسب هو يحبني، انا ما نحبوش، فهمتوا؟ هكا تقدروا تخرجوا normal. شوفوا البنات اقسم بالله راكم خواتاتي، والله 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 ماهيش مليحة العقلية هذيك تاع نخسر روحي على جال واحد. ما تخسريش روحك، ما تخسريش روحك الزحي، ما تخسريش روحك. انت عم بالك حاجة سهلة، ماهيش حاجة سهلة وحده تخسر روحها، تحس روحها بعد صاي ماشي قادرة تزيد، خلاص خلاص ماشي قادرة تعيش، تولي تخمم في الانتحار، تولي تخمم في هذوك، خاطرش الاكتئاب هذا او كاين بشوية برك يبدا لك هكا بشوي بشوي بشوي، ومن بعد تلقي اصعب درجه تاعو الانسان يروح ينتحر، يروح يدير بزاف حوايج في عمره على جال شنو؟ على جال حوايج اصلا ما كانش منهم طول، حوايج ما همش، ما حاجة تافهة، على حاجة تافهة نضيع حياتي، نخسر نفسي. ما نخسرش نفسي على جال حاجة تافهة، انت نخسرك نفسك على جالي، ما نخسرش انا نفسي على جالك، فهمتوا؟ jamais ديروا هكا، كونوا فرحانات، عيشوا الحياة يا اختي، الضحكي للدنيا تضحك لك، اقسم بالله كي تكوني انت. زعفانه وماشي مليحة ومريضه ومن شكون يديها فيك؟ ما يديها فيك حتى واحد. ما عيشي الدنيا، عيشي روحك، فرحي، زهاي، تقلشي، دلي، مازلتي صغيرة ديريهم بكل. خلاص عيتوني صاي عيتوني. مهم حبيباتي، اللي ما اشتركتش تشترك. وش راح نقول لكم ثاني، تهلاو في رواحكم ونوضوا تشطحوا ونوضوا اخواتاتي. واش من.